النهارده عندنا لحمه بالباربيكيو صوص. عندي اللحمه بتاعتي من غير ما اديها اي اضافات كده، عايز اديها ايه صدمه بحيث ان انا اقطعها واشتغل فيها بمزاجي. اشف الميه اللي عليها عشان مش عايزه تجيب ميتها في الشغل. اي لحمة تبقى مفرزة لازم بتجيب مية، وده من ضمن الحاجات اللي هي مش محبوبة ان انا اطلع لحمة من الفريزر وادخلها تاني. يعني انا طلعت لحمة من الفريزر لازم اشغلها، بعملها ديفروست. دي انا مطلعها من بالليل عشان اعملها ديفروست، نعمل لها صدمة بقى من غير ما اي اضافات نديها لها عشان ما تجيبش ميتها معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بشوحها بس، مش بقليها ولا بسويها. هي المفروض الباربيكيو صوص دوت بيطلع زي ما قلت لكم مع المشاوي. نيجي هنا بقى نجيب شويه البصل بتوعي دول، ادي حبه سكر يكرملوا كده، وده بصل عندي اهو هفرمه يبقى مبرول ما يكونش شرايح. ده اساس الباربيكيو معايا. هنبدا نعمل الباربيكيو دلوقتي يا جماعه عشان نبقى عارفين احنا بنعمل ايه. كده بصله مع الكراميل اهو كده، كرملنا السكر وحطينا البصل معاه. نرجع بقى هنا نجيب اللحمه بتاعتي دي، هي ما استوتش، نخش بالطاسه بتاعتي على النار تاني. ممكن صوص الباربيكيو اعمله انا ممكن يكون ناعم جدا ببصله ناعمه او بصله خشنه، او ممكن اصفيهم من البصل بتاعه عشان يبقى فاني وشكله كلير. البصله عندي بدات تحمر لان انا مكرمل لها. ادي ثوم، مكعب مرق عشان تحمر بسرعة، كده عندي هنا الطاسة بتاعتي شغالة اهي، بقية البصل بتاعي وادي بقية التوم. في نفس الطاسة اللي انا شوحت فيها اللحمة، نجيب بقى اللحمة بتاعتنا دي اقطعها بالطريقة اللي انا عايزها كده، قطع كبيرة كده. انا اتفقت معاكم ان هي ما استوتش، عايز بصلات تتجانس معايا مع اللحمة بتاعتي اللي هحطها دلوقتي. عايز البصلة بتاعتي تكرمل، تبقى لونها كراميل، ودي برضو عايزها تصفر. ادي اللحمة بتاعتي اهي، خليها تتشوح براحتها، تتشوح وتكمل سواها مع البصلة الاتنين. ده خلي بلسمك ده، كاتشب، دي مستردة
شويه دي مجلس ميه بتغلي انزل كده جيت الديمجلاس عندي ده صوص الباربيكيو يا جماعة اللي احنا بناكله في الفنادق بس ده معمول بطريقة جميلة وحلوة وهتعجب حضراتكم وادي كمان حبة خل بلسمي دايما ببقى غامق مبقاش فاتح نفس الكلر ده اللهم صل على النبي هل انزل باللحمه دلوقتي عليه؟ لا هيعمل ايه لو نزلت باللحمه؟ اللحمه ده هيشيط وهيلزق واللحمه بتاعتي ما استوتش يبقى بسوي كل واحد على حده اهو لغايه البصله دي ما تسيح خالص اللهم صل على النبي ده الباربيكو بتاعي ادي الباربيكيو يا باشا بص الحلاوه اجي بقى هنا كده